السلام عليكم تلاميذ بكالوريا 2026، تلاميذ الجزائر الحبيبة الغالية على قلوبنا، وإحنا من أحد أبنائها أنا والشيخ نبيل. فقط جيت نقول لكم واحد الحاجة، يعني أنا عمري قلتها بصح راح نقولها دروك. جماعة، راني لاحظت في الإحصائيات تاع اليوتيوب أن عدد المشتركين أو غير المشتركين اللي يتفرجوا في الفيديوهات ويستفادوا من الفيديوهات ما يشتركوش، اما في قنوات اخرى يستفادوا. انا يا ما مش مانيش يعني نطلب والله كما يقولوا مانيش نتسول انا، يعني انني على بالي بالمحتوى نتاعي وعلى بالي واش راني ندير وعلى بالي بالنظافة نتاع المحتوى نتاعي، يعني باذن الله. ودعمونا لان القناة منكم وليكم، كما تدعمونا شفتوا احنا راح نفشلوا وما نزيدوش. بصح كي تدعمونا تنشر القناة في الجروبات، تنشر القناة. انا نشوفوا يا جماعة كاين محتوى لا علاقة وينشر فيه ويقول لك هاو يفهم. انا ما ندخلش في التفاصيل هذه، مانيش حاب ندخل في التفاصيل هذه. وكاينه فقط كلمة من بريطانيا يا جماعة، رونق زاني المرتبة الاولى وطنيا، كثر خيرها والله غير دعمتني، والله غير اعطتني دفعه، كنت حنحبس ولكن قالت لي يا استاذ والله لن انسى فضلك، بارك الله فيها. وان قالت لي راه كان الدعم نتاعي كان متاخرا لاني كنت هاكم على بالكم، ولكن كثر خيرها، يعني كانت يعني ما شاء الله استفادت، قالت استفدت وبارك الله فيها. خلاص رونق نجحت وراحت. احنا ماذا بينا انتم استفدتوا من القناة تاعنا، دعمونا، بارطاجيو القناة، بارطاجيو القناة، ما تحبسوش يا جماعة، وحنا هنا معكم. والشيخ نبيل ايضا يزيد يقول لكم انا كلمة. والله ما نطول عليكم، احنا ان شاء الله نستناكم من 58 ولاية كامل دعمونا، مادام راه عندنا ثاني من الخارج يشوفوا فينا 58 ولاية دعمونا. 56 58 ولا 58 زادوا ولا ولاية الشيخ؟ زادوا 8، بصح احنا زاد بعد ان شاء الله معليش. شوفوا خاوتي، الاسواق المالية ماهيش هي الاسواق الاقتصادية، يعني شفت واحد قبيلة واحد داير، ما احنا والله غير انا هنا نوضحوا لكم ان شاء الله ونعطيكم غير الجمال في هذه القناة، ودعمونا، جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.